طبيب الأطفال خبرني إنه طفلي عنده صوت إضافي على القلب، هل هالشي طبيعي ولا لازم راجع طبيب قلب الأطفال؟ الأصوات الإضافية على القلب هي شيء شائع عند الأطفال خاصة تحت عمر 12 سنة، ومعظمها بتكون بريئة أو حميدة، بنسميها النفخة البريئة أو الإنسنت مرمر، وهي ناتجة عن جريان الدم نفسه خاصة عند الأطفال اللي بيكونوا نحيفين، يعني ما عندهم لا شحوم ولا كتلة عضلية على الصدر، فوقت سماعتي عم ألقط صوت جريان الدم نفسه. لكن ببعض الأحيان ممكن تكون دليل على وجود فتحات قلبية أو وجود تضيقات صمامية. طيب أنا كيف ممكن أفرق إنه هذا الصوت حميد أو بريء أو غير بريء؟ هذا الشيء رح يحدده طبيب الأطفال وقت يسمع هذا الصوت. إذا كان الصوت خفيف ماله شديد أو موسيقي، فهذا الصوت غالبا بيكون بريء، خاصة إذا كان طفل سليم ما عنده أي تعب ما عنده أي أعراض قلبية، فهون بنصنف هذا الصوت على أنه نفخة بريئة ومنخرج الطفل فقط للمراقبة. أما إذا سمع طبيب الأطفال هذا الصوت صوت عالي، الطفل عنده أعراض قلبية مثل عدم تحمل الجهد والتعب، عنا ألم صدري، عنا خفقان، أحيانا عم يدوخ الطفل، عنا قصة مرضية عائلية لأمراض قلب خلقية أو عدم انتظام ضربات القلب، هون لازم نحول الطفل لطبيب قلب الأطفال اللي بدوره رح يعمل إيكو القلب ويطمنا على إجواف القلب والصمامات القلبية ونتأكد إنه ما عنا أي فتحات قلبية ونطمن الأهل. وانتوا خبروني، في شي مرق لكم طبيب الأطفال إنه في صوت إضافي عند قلب طفلكم؟ وإذا في أي استفسار أو سؤال أو أي اقتراح لموضوع ممكن نحكي عنه، يا ريت تتركونا إياه بالتعليقات. بتمنى دائما الصحة والسلامة للجميع.